فوك ام الحجية، لعد وين كنت؟ برد تفاحة. صار ابني، بس انا ما اقدر اصعد، خلينا نشوف لنا واحد منا يصعد لنا هاي الشجرة، وانا وين الصعده؟ ها ذاك الشاب، خلنا اقوم له. يا الله، القتم هنا، خلنا اصيح له وجهي. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا حجي، اهلا وسهلا. ابني هذا الطفل يريد له تفاحة من هاي الشجرة، وانا كبير ما بي حيل اصعد، اذا ما تصير زحمة تصعد تنوش لنا تفاحة؟ هسه قوم اصعد وامسك تفاحة. اي والله مشكور ابني. تفضل عمو. عمي طلع هاي وحدة للتفاحة. عمي ما كنت فوق ليش ما قلت لي اريد وحدة؟ يلا صار اصعد جبت وحدة. حجي انزل لك وحدة وياي؟ لا ابني، انا ما اريد وحدة. هاك عمو. ابني انا هم اريد. حجي انا مشيت فوق قلت لك تريد وحده، ليش ما قلت لي اريد وحده انزل وياي؟ لا انت سالتني قلت تريد وحده، انا ما اريد وحده، اريد اثنين، وحده الي وحده للحجيه. انا اليوم يوم الحجية، لعد وين كنت؟